حلو، يا الله اللهم صل على محمد وآل محمد. بهذا المقطع راح أسوي مراجعة سريعة لمحاضرة الريسبيراتوري. حلو. فطبعًا اثنياها الحالات اللي راح أتعامل وياها الكف والسور ثورات والكولد. حلو، الكف هي القحة والسور ثورات ألم الحلق والكولد اللي هي نزلة البرد. حلو، طبعًا هذني كلهن ثلاثة إصابات فيروسية. حلو، لأنها فيروسية فهي safe limiting in nature، فتكون يعني safe limiting هي من وحدها تلقائيًا تتشافى. حلو. فطبعًا أكو حالات نسوي لها referral. حلو، تكون serious implication، حالات خطرة نسوي لها referral، يعني تعبانة مثل الإنفنت اللي يكون عمرهم الأطفال يكون عمرهم أقل من سنة referral هذول إذا مصابين بهالحالات. حلو، الelderly اللي عنده common cold وهاي همات الناس الكبار نسوي لهم referral، والimmune compromised patient الناس اللي يكون مناعتهم ضعيفة مصابين بأمراض مناعية وما أدري شنو مثل الHIV وغيرها، المهم هذول همات referral. حلو، عندكم بالسلايد الثاني 12 راح يقول لكم، راح يتكلم يقول لكم انه الاصابه هي فايرال، رجع همات يقول لكم هي فايرال، سببها كورونا فايرال، رينو فيروس، ادينو فيروس. المهم شلون ينتقل؟ ترانسميتد، ينتقل عن طريق الدروبلت انفكشن. دروبلت انفكشن يعني قطرات، او اي واحد يعطس الرذاذ مال العطاس. اند سيرفيس كونتاكت اللي يحتوي، وكذلك السطح اللي يحتوي على هذه الميكروبات اللي انتقلت من خلال همات يعني العطاس، وهاي السطح اللي يكون ملوث. ايش يصير يعني بالشخص المصاب؟ يصير عنده انفلاميشن. حلو، بالنيزه بالخشم، بانفه، ميوكوزا بالانف او الابر. المهم شنو الاعراض؟ السيمبتومز هناك رينوريا يعني سيلان بالانف، نيزل كونجيشن، احتقان، سور ثورات، الم بالحلق، كف ايضا يكون مصاحب للكومن كولد. الكومن كولد احنا جايين نحكي هسه على الكومن كولد. الكومن كولد اللي سببها فايرال. حلو، الكلينيكال هنا مجرد الاعراض مالتها البرزنتيشن. كومن كولد طبعا تكون جراجولي اللي هي تكون اعراضها بالتدريج تجي. شلون؟ فاول يوم وثاني يوم، من اول يوم الى ثاني يوم يبدا عنده سور ثورات. حلو، يقول لك والله اول تمس يجيك للصيدلي يقول لك اول تمس دكتور سور يعني حلقي قام يوجعني. حلو، بلعوم قام يوجعني. حلو، وبعدين يقول لك خشمي قام شويه يعني صار بي كونجشن، نيزل كونجشن، احتقان، وبراها قام يصير بي سيلان يعني كثير ديسشارج، افرازات يعني تكون شفافه. حلو، يعني وهسه خشمي قام يصب. حلو. باليوم الثالث الى اليوم الخامس، من اليوم الثالث الى اليوم الخامس راح تصير ذروه الاصابه مال هاي الكومن كولد. حلو، فراح تصير اثناء افرازات قويه تكون قويه وصفراء يلو. حلو، ولو جرادوال فيفر، حراره مو كلش عاليه. حلو، اقل من 38. حلو، ما دام قال لك لو جرادوال فهي اقل من 38. المهم ويصير عنده ماليجيا وتعب، بعدين تنحل. بعد من يخلص اليوم الخامس تبدي تنحل المشكله، يعني يبدي يشافى. حلو، ريزوليوشن يصير يعني هاي براها تختفي يعني الاعراض. الى 14 يوم الاعراض المفروض يعني السيمبتومز كلها رايحه تقريبا، ما عدا ربما الكف لان قلنا الكومن كولد مصاحبه الى الكف. القحه ربما تستمر لحد 3 اسابيع، وبرا 3 اسابيع اذا ما راحت القحه فهذا رفيرة. واضح؟ بالنسبه للريد فلاك، ريد فلاك هنا انت تسوي ريفيرال اذا عنده حراره مرتفعه فوق 38 وما انخفضت، يعني حرارته فوق 38 ريفيرال، وطيناه انتي بايوتيك يعني خافض للحراره مثل باراسيتامول وما فات، همات ريفيرال. الناس اللي عندهم جيوب انفيه سينيسايتس هاي الجيوب الانفيه اللي تكون الام بالوجه وهاي، فهذا همات ما يتعاملوا ويا ريفيرال. حلو، البريلونج سيمبتومز الاعراض تستمر اكثر من 3 اسابيع. حلو، الاعراض مستمره او ما تحسن، يعني المفروض هو برا اليوم الخامس المفروض يعني تختفي الاعراض. حلو، بس هو لا، جاي يصير عنده بروجروسيف، جاي تتقدم الاعراض، يعني ما جاي يتحسن، جاي تزداد حالته سوء، همات ريفيرال. الناس اللي يكون عندهم ريسبيراتوري ديستريس، اللي يعني مثل شورتنس او بريث، ضيق بالتنفس، تشيست بين، الم بالصدر، ويزنج، حلو، صفير، كل هذني شو نسوي لهم؟ ريفيرال، ما نتعامل وياهم. كذلك vulnerable population هذول قلناهم الالدرلي، الاميون كومبرومايز بيشن مناعتهم ضعيفه، والبيدياتريك الانفنت يكون عمرهم صغير، هذول كلهم ريفيرال. حلو، الدايبيتس ريفيرال، الفريل اللي يكون حالتهم كلش تعبانه، همات ريفيرال. بالنسبه للاير الاذن همات ربما يرافقها مشاكل الام. حلو، بس الالام اذا استمرت اكثر من 3 ايام، حلو، الايرك استمرت اكثر من 3 ايام هذا ريفيرال. ليش؟ لان ربما عنده اوتايتس ميديا. حلو، هاي بالنسبه للريد فلاك. خلصنا من هسه نعالج. حلو، اذا ما عنده ريفيرال من هالامور نعالجه. شنو نعطي؟ اولا نعطي انالجيسيك اند انتيبايوتيك، مثل من مسكن الم مخافض للحراره،
الباراسيتامول هو الفلستاين، اكثر سيفتي واكثر افيكاسي هو الباراسيتامول. حلو. وعندكم الابروفين. حلو. ممكن نعطي باراسيتامول ابروفين، كلش مفيدات ليخفف لنا من اعراض الهيديك والسورتورات والفيفر. حلو. وطبعا هذين يشتغلون سمبوثيماتيك ريليف. شنو سمبوثيماتيك ريليف؟ يعني يخففن الاعراض، مو يعالجن المرض، يخففن الاعراض. سمبوثيماتيك ريليف او سمبوثيماتيك تريتمنت مرات يخففن الاعراض لان هي الاصابه فايرال. حلو. فهن ذن بس يخففن الباراسيتامول والبروفين، يخففن اعراض المرض، ما يعالجن المرض. حلو. المهم طبعا عندكم الاسبرين يتجنب للاطفال اللي يكون عمرهم اقل من 16 يير، اقل من 16 سنه، ربما يسبب ري سيندروم. حلو. اللي هي تضرب الدماغ وتضرب البرين، يسبب اي مشاكل. حلو. طبعا اثناء دوز دائما نسوي دوز، يعني حسب الطفل عمره، يعني حسب الشخص عمره نسوي الدوز، نختار الجرعه المناسبه والوزن مالته نختار الجرعه المناسبه. حلو. ايش عندكم بعد؟ اثنين عندكم اذا عنده نيسل ديكونجشن، احتقان. نيسل ديكونجشن النيسل ديكونجشن هو ما هي طبعا كم يكون مرات ترافقها ما تحتقان ديكونجشن. فشلون راح نعطي اما اورال ديكونجشن. حلو. مثل سيدو افيدرين. حلو. او نعطي توبيكال ديكونجشن، اوكساميتازولين او زوليميتازولين. الاورال، تعال الاورال هو السيدو افيدرين، طبعا يشتغل سيستماتيك للريليف، لان يعبر للدم سيستماتيكلي، فيخفف الاعراض بالسيستماتيك بكل الجسد. حلو. ريليفر يعني كل المكان، ويسوي لنا يعني ريليف اللي هي يعني النيزل كونجشن، يعني يخفف من هذا الاحتقان. شلون؟ يسوي فازو كونتراكشن، وبالتالي من يخلص الرعايه الدمويه راح يخف هذا السوالد، الانتفاخ اللي صاير عندنا، وينفتح الخشم. حلو. يعني يصير عندنا ينفتح الخشم. حلو. ويتحسن امبروف ايرو. طبعا بي ملاحظات عليه، طبعا عليه ملاحظات. هو افكت صحيح، افكت المودريت ان سيفير كونديشن ولونج ديوريشن، عمله طويل، بس يسبب سيستميك سايد افكت، يعني يعفن الدم، فيسبب مشاكل، ربما يؤذي جماعه الهايبرتنشن ويؤذي جماعه الدايبيتاس وجماعه غيرهم، يعني هواي. فممنوع نعطيه هذول الاشخاص. حلو. ممنوع كونترا انديكيشن، يعني ممنوع تعطيه هذول الاشخاص. عندكم التوبيكال مفضل اكثر من الاورال. يعني التوبيكال نفضله. ليش؟ لان هذا لوكال، يشتغل لوكلايز. اقرا وياه. الاوكساميتازولين والزوليميتازولين بروفايد رابط سريعات، يشتغل لوكلايز ريفر، لوكال، يشتغل لوكال بس بهالمنطقه يشتغل. ليش يروح للدم وما ادري شنو عليه شنو هالفرق، بس نحط قطرات بالخشم دايركت. حلو. فاست بسرعه يشتغل، سمبتوماتيك ريليف، يخفف من الاعراض يعني بسرعه. سمبتوماتيك ريليف مساق انه يخفف الاعراض، يعني ما يعالج المرض بس يخفف. ومينيمال سيستميك ابزوربشن، امتصاصه للدم قليل. حلو. وبالتالي السايد افكت مالته قليل. حلو. بس همات ممنوع نعطيه هذول الاشخاص الدايبيتس والهايبرتنشن، همات ممنوع. تقول لي ليش؟ لان لكم امتصاص مينيمال سيستماتيكلي، الافضل همات نتجنب، ما نعطي جماعه الهايبرتنشن وهذا. حلو. سبب لهم مشاكل. وطبعا هذين الاوكساميتازولين والزوليميتازولين، هذين القطرات كل البيشنت ممنوع تستخدمهن اكثر من 7 ايام، لان راح ترجع لك الكونجشن واكثر، ريبوندد كونجشن. واضح. حلو. هسه خلصنا عالجنا النيزل كونجشن. بعد شنو نعالج؟ نقدر نعطي انتي هيستامين. حلو. احنا هسه اعطينا بالبدايه انتي بايوتيك. حلو. على الكومن كول انتي بايوتيك عم نخفف درجه الحراره ومن هالامور، ونقضي على الهيديك والصداع ومن هالامور. اعطينا باراسيتامول، وقلنا اذا عنده نيزل كونجشن ايش نعطي هذني، يا اما اورو سيدوفيدرين يا اما هذا الاوكسامين. حلو. واذا عنده يعني فرضا عنده بعد شنو هي؟ فرضا عنده اللي هي رينينوزيا وسيزنج، عطاس. رينينوزيا اللي هو سيان انف، وعطاس عنده، نقدر نعطي انتي هيستامين. حلو. الانتي هيستامين اللي هو كلوروفينرامين. الكلوروفينرامين اللي هو هذا سيديشن من الانتي هيستامين فيرست جنريشن، الجيل الاول، يكون يسبب نعاس ومن هالامور. فننتبه انه طبعا عنده انتي كولينرجيك افكت، فننتبه انه ما دام عنده انتي كولينرجيك افكت فجماعه فهو يسبب لنا دراي ماوث ومن هالامور، فممنوع. فاذا انتي كولينرجيك افكت وهذا كلوروفينرامين انتي كولينرجيك افكت عنده هذا سايد افكت مالته، فممنوع اعطيه ممنوع اعطيه الجلاغوما والبروستات. حلو. هايبرتروفي عندهم بروستات ولا عندهم جلاغوما، ممنوع اعطيهم اياه. وحتى الناس اللي يشتغلون على آلات حاده وهاي ويشتغلون فرضا ساك دليفر وما ادري شنو، ممنوع اعطينه، يسبب سيديشن وربما ينام او شيء، وهاي تاذي الاله او يندعم او لا سامح. حلو. المهم فهو بس مفيد. الكلوروفينرامين مفيد بمن برني، يخفف لنا افكتيف ريليف،
خفف لنا الرينينوزيا والسنيزك العطاس والسيران. حلو. من الساعه قلنا اكو ناس ابو السكر والهايبرتنشن وهذول قلنا ممنوع نعطيهم هالقطرات. حلو. اللي عندهم احتقان ممنوع نعطيهم هالقطرات وممنوع نعطيهم هذا السيدوفيدرين. حلو. تقول لي شلون نسوي لهم نيزل ديكونجيشن؟ شلون نزيد الاحتقان مال الخشم؟ اقول لك نقدر نعطيهم سناين نيزل دروب. حلو. قطرات سناين او سبري بالخشم. هذا نون فارماكولوجيكال وكلش مفيد. قطرات ملحيه تخفف الاحتقان وتشتغل وتسوي ريليفر وما تسبب اذا تقنون وياي without risk rebounded congestion. ما تعبل الدم وما تسبب لنا rebounded congestion مثل هسه هذا الساعه حكينا قلنا يسبب rebounded congestion. يعني اذا تجاوز ال7 ايام وما تركه راح يسبب له مشكله. هذا rebounded congestion. حلو. وهذا قلنا مشكلته يعبر الدم. حلو. اما هذا النورمال سلاين قد امن كلش امن. شوفوا لا يسبب هاي السيستماتيك لا يعبر الدم لا يسبب هاي المشكله مال الريبوندد ديكونجيشن في كلش امن. فتقدر تعطي للانفنت تقدر تعطي للتشيلدرن تقدر تعطي للالدرلي كل الاعمار مناسب. حلو. عندكم اثنين سبورت ميجر. حلو. هسه خلصنا من الانتي هيستامين. عندكم شغلات سبورت ميجر شغلات يعني تقدر تعزز بيها يعني وتسارع من شفاء المريض. تقول له يشرب ماء هو adequate hydration. تقول له استخدم ستيم انهيليشن. اكو ستيم انهيليشن معين يعني جهاز مثل بخاخ يعني يبخ هو حار. حلو. او مثل امرات تقدرون تحطون يعني مثل يعني هذا البخار تشوفونه تقدرون ماي حار ويعني يستنشق البيشنت. ما عدا الاطفال يعني ربما يحرقهم ما نقدر نعطيهم اياه. يعني ما نقول له يستخدم هاي الشغله ستيم انهيليشن يحرقهم الاطفال يحرق الجهاز التنفسي يحرق القصبات مالته يأذيهم. الهني والليمون درينك. حلو. الهني العسل نقدر نعطيه. نقول له ياخذ عسل يرطب وهاي يسوي ديموليسنت يعني مثل ديموليسنت يعني يسوي طبقه وقائيه بالقصبات الهوائيه وهاي. حلو. للميوكوزا وهاي. المهم الليمون هذا الليمون قدامكم. حلو. مفيد لهم. طبعا الهني العسل ممنوع للاطفال. ممنوع اعطي للاطفال يكون عمرهم اقل من سنه هني لان يسبب لهم تسمم بكتيريا معينه موجوده بالمعده. المهم الهني العسل لا اعطي للاطفال. كذلك نقدر نعطيهم فيتامين سي زنك. هاي الشغلات يعني ثانويه. حلو. ما عليها يعني هي مفيده بس ما عليها دراسات كافيه. حلو. هذا بالنسبه للسلايد هذا نصائح كونسلنج يعني مثل نصائح او نقاط مهمه. فاذا تقول له انه هاي الكومن كولد سيف ليميتنج. حلو. يعني تلقائيا هي راح تروح يعني فبغضون 7 إلى 14 يوم هي رايحه يعني تقريبا من حله وما عندك اي مشكله. فماكو داعي تستخدم انتيبايوتيك. ماكو داعي لا تستخدم انتيبايوتيك. واضح. لان الانتيبايوتيك ماكو داعي له. حلو. لان صابها هي فايرال مو بكتيريا اصلا. حلو. سيف كارير كذلك يعني اثنين يعني قل له اشرب ماي. حلو. تعزز يعني قل له اشرب ماي اخذ راحه من هالامور. يتجنب افويد بولي فارماسي. اكثر من صيدلي ياخذ من عنده ادويه ويدمج ادويه هواي وتستاح هذا سو على شنو هذا بس دواء واحد وما تروح اكثر من صيدلي واحد. كذلك نصحه انه انفكشن كنترول سيطر على شلون نسيطر على هذا النظافه هايجين من هالامور. هاي عندكم تنافلوا فلو اب اذا ما تحسن قل اذا ما تحسنت تروح للريد او ظهرت عليه علامات الريد فلاك مثل الام بالصدر وهاي دم بهاي من يقول له اروح للطبيب ريفيرال. المهم عندكم اثناء السور ثورات طبعا اكو سور ثورات فايرال مثل هسه خذيناها بالكومن كود هي فايرال وهي غالبا السور ثورات فايرال من 98% يقول لك علم بحلق بالفم مالتي هاي السور ثورات تكون فايرال. حلو. مثل ما قلنا هسه بالكومن كود. حلو. بس اكو سور ثورات بكتيريه واكو سور ثورات اليرجي. حلو. شلون نميز؟ طبعا البكتيريا شلون نميز على الفايرال؟ ويا الفايرال السور ثورات الفايرال تكون الفايرال تكون gradually honest. حلو. يعني تجي بالتدريج مثل ما قلنا انه بالكومن كود والفلو حتى بالانفلونزا تجي بالتدريج. هاي السور ثورات تجي بالتدريج يعني يقول لك والله اول تمس هيك امس بدات شويه حلقي بدا يوجعني واليوم اقوى قام يوجعني. حلو. فبالتدريج. بينما البكتيريا تجي لك سدن تجي مفاجئه قبل الضربه. حلو. وياها فيفر يعني فيفر درجه حراره عاليه جدا. بينما اثنان لا. اذا تقرون بالفايرال تكون لا لو اور ابسنت يعني درجه الحراره تكون اصلا احتمال ما موجوده ما مرتفعه درجه الحراره واذا حراره موجوده طفيفه تكون يعني خفيفه جدا خفيفه.
حلو. هاي بالنسبه للفيروس. وطبعا الفيروس بس 7 ايام هي تروح سيف ليميت. بالنسبه للبكتيريا خلينا نكمل مقارنتنا. البكتيريا قلنا هي مفاجاه، يقول لك هسه قبل شويه حلي يجيك صدق، يقول لك قبل شويه حلقي قام يوجعني كلش، وعنده فيفر عالي فوق ال 38، هاي فيفر جرادوال، ويكون عنده التونسل مالته اللوزتين اكزوديت، تطلع اكزوديت افرازات بيضاء وايت افرازات بيضاء. هاي الافرازات البيضاء يعني تدل على انه هاي الاصابه بكتيريه. تصور تقول له افتح حلقك تلقى افرازات بيضاء، تقول له هاي عندك بكتيريا. حلو. حرارته مرتفعه مفاجئه، كل هاي تدل على انه حلو. وعنده هاي الليف نود ينبلعون الجيسين، جيس هاي مالت الليف نود بالسيرفيكال، فتلقاها منتفخه. حلو. وطبعا اثناءها الفيرال تكون مصحوبه بكف قحه، اذا تقرون ويا اكومبلش كف قحه، لان قلنا الكومن كود صاحبه قحه، كف قحه. بينما اثناء البكتيريا ما بيقحها، ما يقح، ما تلقاه يقح عنده كف. واضح. هاي ما بيها كف، ابسنت، تخلو من الكف. حلو. هاي بالنسبه للبكتيريا والفيروس. هسه وضحت. بالنسبه للسورثورات، السورثورات اللي سببها اليرجي تكون موسميه، سيزونال اليرجي. يقول لك يعني انا كل سنه بهذا الشهر تجي لي هاي السورثورات، فهاي عنده موسمي، فرضا فصل ربيع او فصل خريف، فرضا يقول لك اجت لي هاي كل ساعه تجي لي، يعني موسميه هو بالنسبه لي كل سنه تصير لي هاي السنه. وتكون جراجوال اونست، يعني تجي له بالتدريج مثل ما وضحنا هسه بالفيروس، تجي حلو، تجي بالتدريج. وعنده فيفر؟ لا ما عنده فيفر، نو فيفر. حلو. فيحسسك انه قريبه على الفيروس. نو فيفر ما بيها، احنا مو قلنا ابسنت فيفر، اثناء همات نو فيفر. واثناء بيها associated with both nasal drop، يعني اذا سواء ترجع الافرازات، اذا ترجع من الانف من خشم ترجع للبلعوم. حلو. اذا رجعت للبلعوم فهاي تسبب لنا مرات قحه. حلو. تسبب لك كف، فالالرجي راح تكون وياها كف. حلو. بسبب هاي السوائل اللي رجعت من الانف both nasal drop. طبعا والالرجي بس تعطي انتي ستامين راح يتحسن مباشره. حلو. عندكم بالنسبه للريد فلاك، يعني يمتى تسوي ريفيرال. حلو. حاله السورثورات يمتى تسوي بحالتها ريفيرال. حلو. اذا قال لك الديوريشن، طبعا الديوريشن اذا قال لك صار لي اكثر من اسبوع، حلو، فهذا ريفيرال مباشره ريفيرال. سيفيريتي مرات تكون كلش الم شديد. حلو. وهذا ديفيكولت، حتى ما يقدر يبلع، يقول لك ما اقدر ابلع اللقمه، سوالن ديفيكولت بالسوالن ديسفيجيا، بلع ما يقدر يبلع حتى، فتقول له ريفيرال ما تعامل وياك. حلو. اذا قلنا لك السيستماتيك عنده حراره عاليه، راش، عنده اكزوديت وايت بيضاء. حلو. تكون يعني عنده بلعومه يفتح حلقه تلقى تونسل بيضاء. حلو. فرازات بيضاء، فتقول له وهاي فيفر، وهاي احتمال بكتيريا، فهمات ريفيرال. عنده دراونينج، يعني emergency symptoms مثل دراونينج، يعني لعاب خارج الفم، لعابه جاي يسيل. وترايمس يعني ثاني انه ديفيكولت بالاوبن، ما يقدر يفتح حلقه، يقول لك انا ما اقدر افتح حلقي. اذا ما يقدر يفتح حلقه قل له هذا ريفير، ما اقدر، حالته صعبه، هذا قوي. استيدوريا ثاني ان هي صوت تنفسي مثل الصرير. حلو. وصوت تنفسي عالي، هذا احتمال عنده جلوتايتس، يعني اثناء عنده التهاب المزمار، ربما باللسان المزمار عنده، وهذا فهذا ما ريفيرال. اللي يقول لك الاطفال اللي يكون عمرهم اقل من 3 سنوات ريفيرال. حلو. والريكرنس اللي الريكرنس يعني يقول لك انه اصابتي كل ساعه جايت لك، كل ساعه هاي يعني عالجته وما فات، كل ساعه يرجع للاصابه، فهذا ما ريفيرال. حلو. علاجات السورثورات، شنو نعطي كعلاجات للسورثورات؟ اولا عندك سيستماتيكلي. حلو. سيستماتيكلي يعني تروح للدم، علاجات او توبيكال موضعيه، باسم موضع بالحلق يعطونها. فسيستماتيكلي مثل الباراسيتامول، حبوب الباراسيتامول او البروفين، هي سيستماتيكلي ريفيل، هاي يعني فعاله جدا، ريليفر تسوي. حلو. وعندكم التوبيكال مثل من اللوزيشن يعني اثنان اللوزنج اللي هي المسقول. حلو. المسقول هذا يكون فعال. حلو. فعال اللي هو بي انستيتيك لوديكاين، مسكن بي لوديكاين، وكذلك بمطهر انتيسبتيك مثل هذا البنزو كلامين مدري شنو ويا هذا كلورو هكسيداين. حلو. هاي همات يعني يفيدن. حلو. طبعا اللوزج اكو لازم ابو السكر، ابو المرض، ابو الدايبتس تعطي فري يخلو من الشجر. حلو. تعطي واحد يخلو من الشجر. حلو. هسه هاي واضحه
مجرد سيستماتيكلي نعطيهم باراسيتامول او بروفين يعني انالجيسيك مثل ما بالكومن كولد لان هي اصابه فايرال، او تعطي توبيكال مثل ما سكولوزين. المهم عندكم بعد اكو شغلات نن فارماكولوجيكال، ملح يعني ماي وملح غرغره يغرغر بيهن حلو، نص خاشوقه مالت شاي تسبون يعني خاشوقتهم وي ماي دافي حلو يعني واضح. انتي بايوتيك طبعا ما نعطي انتي بايوتيك، شكو شيء يتطلب انتي بايوتيك ريفيرال. عندكم الكف حلو. شلون هي الكف؟ هي شنو اول بدايه؟ الكف القحه هي طبعا شيء دفاعي حلو وبروتكتيف ريفلكس ميكانيزم، فهي شيء دفاعي يعني مفيد انه ضد الميوكس المخاط مرات الرتت ماده مهيجه او فورجن بادي المهم الى اخره. هاي كلها جسم الكف يفيدنا على مود يساعدنا بالتخلص مثلا من الساوند غريبه وغيرها الماء، فشيء مفيد انه. فالكف عندنا نوعين، قحه عندنا دراي جاف ان برودكتيف، وكو قحه بيها بلغم يصيحوا له برودكتيف او تشيست كف حلو. الدراي كف ويا الدراي كف تكون نو سبيوتا ما بيها بلغم وتكون اوفت ارتنت وتكون يعني ارتنت يعني قحه مثل مهيجه وبريزيستنج ومستمره حلو. وسببها شنو؟ فايرال وبوست نيزل دريب، واحتمال هذا يرجع السائل من الانف من الخشم للبلعوم وضلقه، وكذلك environment irritant ومواد مهيجه همات ربما تسببها. تريتمنت جول علاجنا راح علاجنا يكون سبرسيف، نعطي سبرسيف يعني كف ريفلكس بروفايد سيستماتيك يعني نعطي مثبط للقحه يوقف يشتغل على الدماغ ويثبط يعني يروح يشتغل يوقف لنا القحه حلو يوقف القحه هذا. اما بالنسبه للبرودكتيف تشيستي شنو هي؟ تكون ميوكس مصحوبه بمخاط حلو، وهذا المخاط يكون ميوكس يكون يا اما وايت جرين حلو بالوان. كومن كوز سببه يا اما برونكال انفكشن، سببه يعني التهاب القصبات وكرونيك برونكايتس مزمن السي او بي دي والسموكينج هاي تسببه حلو. علاجه شنو علاجه؟ نعطي اكسبكتورنت او اكسبكتورنت المهم يعني مقشعات، نعطي مقشعات ديرنس منظفات حلو مقشع يعني احنا تنام نوقف القحه من الساعه وقفنا القحه بالدراي كاب لا نخليه قحه على مود يطلع البلغم حلو. طبعا عندكم اكو اسباب للقحه ثانيه، اسباب للقحه ثانيه اللي هي الجيرد اللي هي هذا الارتجاع المرئي حلو. الحامض من يرجع يسبب قحه ارتنت يهيج يخلي. ادويه مثل القلبيه اكو ناس ياخذون ادويه الاي سي انهبيتر هاي هم ما تسبب قحه. الاسمه حلو هاي هم ما تسبب قحه. السي او بي دي يسبب قحه واضح، هاي الامراض تسبب قحه وتعاملنا وياها يختلف. هاي مثلا اي سي نسوي لها ريفيرال او السي او بي دي هاي حلو. هسه راح نشوف الشغله ويا. عندكم الحالات نسوي بها ريفيرال، الحالات نسوي بها ريفيرال القحه حالات الكف يم تسوي ريفيرال اذا القحه استمرت اكثر من 3 اسابيع 3 ويك ريفيرال. بلد سبيوتم بدم ريفيرال. اللي عنده شورتنس بريث وتشيست بين الم بصدره وويزنج صفير وهاي ما يقدر هذا ريفيرال حلو. هاي ريفيرال. اللي عنده اسمه ربو طفل عنده اسمه ربو وتجي له بالليل هاي القحه وهاي يعني هذا الطفل ريفيرال قبل حلو. سيستماتيكلي سيمبتومز اللي يكون عنده فيفر فتيق وياها انتنويشن ويت لوس خسران للوزن بدون اي مبرر حلو بدون اي مبرر يعني ماكو لا فهذا جاي يخسر وزن بدون اي سبب فهذا احتمال توبركلوسيس ريفيرال. المهم اللي ياخذون اي سي انهبيتر همات وسببت لهم قحه ريفيرال حلو. انا ودي احولهم الطبيب لعائله ادويه ثانيه مثل العرب وغيرها حلو. عندكم الدراي كف، شنو العلاجات اللي نعطيها للدراي كف؟ الدراي كف نعطيه كعلاجات نعطيه عندكم الدكستروميثورفين اللي هو افضل علاج. طبعا هو اول بدايه كان كوداين يعطون فينوكوداين بس منعوه كوداين سحب من الاسواق لانه يسبب ابيوز ادمان حلو سبب ابيوز وصار استخدام له سيء مسيوز استخدام سيء فيقطعوا هذا الكوداين سحب حلو مو خيار انه ابد ما نعطيه ابد للدراي كف حلو. فشنو هسه الموجود اللي هو الدكستروميثورفين هذا كلش امن للدراي كف هذا اول خيار نفكر به دكستروميثورفين. شنو الميكانيزم مالته خاف اسالكم؟ هو سنترال كف سبريشن اكتنج اون ذا ميدولا كف سنتر يشتغل على الدماغ بمنطقه معينه ويثبط القحه واضح يوقف على القحه اللي عندنا حلو. نقدر نعطي لاشخاص اللي يكون عمرهم 12 فما فوق. طبعا سيف امن يعني ما يعني بس يعني كله جدا امن.
توبيكال ها ايش قد الدوز مالته؟ من 30 الى 15 ملي جرام كل 8 الى 6 ساعات. عندكم خيار ثاني اللي هو اثنان الانتي هيستامين. انتي هيستامين نعطيه لقحه معينه. هسه نحكي الانتي هيستامين اللي هو مثل الدايفينهيدرامين اللي هو سيديتنج. حلو. فشين يوز يستخدم من بروفايد ريليفر نوكشنر كف القحه الليليه. اذا واحد عنده قحه ليليه فاعطي شنو هي؟ دايفينهيدرامين انتي هيستامين. واضح. بس ننتبه على شغله انه هذا بما انه انتي هيستامين ويسبب سيديتي في الجيل الاول هذا، فالناس اللي يشتغلون بادوات حاده اللي هو الميكانيك يشتغلون بادوات حاده، درايفنج اللي يسوقون مثلا هسه سايق دليفري حلو يسوق او رايح طريق دولي يسوق على طريق خارجي، فما اعطي هذا لانه ربما ينام ويسبب له حادث لا سمح الله او هذا. حلو. وكذلك الناس اللي عندهم بروستات والجلاغوما ومن هالمشاكل همات ما اعطيهم اياه. الناس اللي لان عنده تاثير انتي كولينرجيك فممنوع همات تعطيهم اياه. الناس اللي عندهم جلاغوما وبروستات حلو لان عنده تاثير انتي كولينرجيك. الناس طبعا عندكم بعد خيارات. عندكم القحه الرطبه ايش نعطيهم؟ القحه الرطبه نعطيهم اكسبكتورنت مقشعات. نعطيهم مقشعات اكسبكتورنت مقشعات مثل الجوفيسين جوافينسين هذا اللي هو مقشع حلو اكسبكتورنت يشتغل وهو كلش امن. حلو من عنده كلش يعني امن. يقلل من السبيوتم فيسكوسيتي من لزوجة هذا السبيوتم ويطرد لنا البلغم. طبعا الدوز مالته من 100 الى 200 ملي جرام من 100 to 100 4 مرات باليوم فور تايم ديلي. ونقول له خذ ماء يشرب ماء من تاخذ هذا الدواء. حلو على مود يخفف من البلغم وهاي ويقدر يطرده بكل راحه. حلو. عندكم خيار ديموليسنت اللي هي هذا مثل يعني ملطف حلو مثل شراب ملطف يعطونه. حلو تقول لي المن يعطونه للكف اللي تكون اورتنت حلو اللي هي الدراي كف. حلو دراي كف حلو ممكن نعطي ديوموليسنت. نعطي شنو ديوموليسنت حلو اللي هي ملطفات. هاي الملطفات هو مثل الشراب راح يغطي طبقه الميوكوزا مال هاي ويلطفها. حلو يسوي لنا مثل طبقه وقائيه. حلو فيشملنا منه يشملنا يعني هو شنو المواد اللي يحتويها؟ جليسرول هني عسل ليمون وكذلك سمبل لينكس. حلو فيسوي لنا مثل بروتكت للثورات يعني مثل كوت طبقه حمايه. واضح. وبالتالي يخفف الاعراض سمبتوماتيك ريليف. حلو للكف يخفف هاي القحه الارتن. طبعا امن جدا وكلش مفيد للبريجنت. حلو والتشيلدرن ترى احنا ما نقدر نعطيهم بس ديوموليسنت ما نقدر نصرف لهم شغله ثانيه يعني تشيلدرن. وطبعا ننتبه انه التشيلدرن من نعطيهم الديوموليسنت ما نعطيهم الديوموليسنت اللي يحتوي على هني لان قلنا من مكوناته عسل وما نعطيهم البي عسل لان يسبب لهم مشكله انفت بالتحديد اللي هم عمرهم اقل من سنه. لان سام الهني اذا تقنوا الهني للاندر يسبب انفت بوتيليزم يعني تسمم غذائي يسبب عند الاطفال الهني العسل للانفت فممنوع نعطيهم يعني بكتيريا معينه هاي موجوده بالمعده ويسبب نون سيجنيفيكانت دراج انتراكشن. طبعا ما عنده تداخلات الديوموليسنت كلش امن ما عنده تداخلات ونقدر نعطي للناس اللي همات يعني كلش فكلش امن. خيار عندكم فرضا اذا انت ما تقدر تصرف من هذين الادويه حلو بالدراي كاف حلو والاطفال وهاي اللي عمرهم اقل من 12 سنه ما اقدر اعطيهم ديكستروميثازون فايش اعطيهم ديوموليسنت. واضح. البريجنت اعطيها ديوموليسنت. واضح يعني شيء امن بالنسبه. عندكم بهذا السلايد الهيربال نقدر نعطي خيارات هيربال. عندكم هاي العشبه اللي هي البيليغريم سيدوس. هاي عشبه يعني تفيد بعلاج يعني حالات الأكيوت برونكايتس ان ابر ريسبيراتوري تراكت يعني مفيده لهاي العلاج هاي الحاله. المهم بالنسبه عندكم هاي النبات هذا همات الاكين يجي ما ادري شو اسمه. المهم هذا يفيد بعلاج الكومن كولد. حلو همات هيربال تفيد بعلاج الكومن كولد. بالنسبه عندكم لهذا الاستيمينيشن هذا بخاخه يعني مفيد للبيشنت يعني هيك هذا يعني ما يدافي وها يعني هذا البخاخه ما مفيد يسوي لنا بعض يفتح القصبات يقلل من الرتب. هايدريشن حلو على مود نقلل من هاي اللي قلنا من على مود يساعد الاكسبكتورنت يعني يخفف من الميوكس ويسهل لنا عمل الاكسبكتورنت طارد البلغم. والسموكينج اللي هو متوقف عن التدخين يعني السموكينج هذا
عندكم الكونسلنج، اثنان كونسلنج بعض النقاط انه اثنان بوز فيرا، يعني تنبه البيشنت تقول له انه هاي القحه راح تستمر اكثر من 3 اسابيع. حلو، يعني لا القحه تستمر 3 اسابيع. حلو، وبراها يعني اقصى شيء يعني تقول له القحه 3 اسابيع وتنتهي. حلو، يعني هذا هي تكون مصاحب للكومن كول، وهي تقول لها هاي يعني بعد 3 اسابيع، يعني هي حد 3 اسابيع وتروح من عندك القحه. حلو، ريزوليوشن تلقائيا تروح. حلو، فلا تخاف حجي. اذا تجاوزت 3 اسابيع، اذا تجاوزت 3 اسابيع نسوي له ريفيرال. حلو، اذا تجاوزت 3 اسابيع اخوياي، اذا تجاوزت 3 اسابيع القحه فنسوي له ريفيرال، كذا ريفيرال تروح للطبيب. حلو. كذلك الافويد كومبينيشن، يعني يتجنب يخبط ادويه مال كاف وكولد، قحه وادويه كومن كولد، ويخبط منها ادويه ومنها ادويه، واحتمال يصير عنده توكسيك. حتى الباراسيتامول ربما يسبب لك توكسيك اذا تدمج ويا ادويه ثانيه. فنقول له لا تسوي هيك بولي فارمسي وهاي تاخذ اكثر من ادويه وهيك شوي. كذلك ابو الدايبتس ننتبه نعطيه شرابات تخلو من السكر، ونعطي لوزج يخلو مسقول يخلو من السكر. حلو. الريد فلاك مثل عنده قحه، حلو، استمرت اكثر من 3 اسابيع رفيرا. اذا عنده صار worsening condition، اذا يعني حالته تفاقمت، المفروض هو غضون اسبوع يتحسن وحالته تختفي ومدري شنو، ويعني وتبدا اعراضه يعني. بس اذا لا والله استمرت الاعراض وقحه قويه وما تحسن بغضون اسبوع، وجاي تجي له تشيست بين وتجي له وطلع له بلد سبيوتم، قل له رفيرا روح هذا مباشره. حلو. بعض اكو شغلات توقف عن التدخين، شرب هواي سوائل، هاي مفيده. عندكم اثنان طبعا فريم ورك يعني هاي مثل حكي طرقنا سابقا، يجي يقول لك يعني انه تتعرف على البيشنت، عمره وما ادري شنو، تساله انت هاي ايش قد عمره وما ادري شنو، على مود بعدين تعرف الدوز المناسب. هاي اثنان الكركتير سيبتمز، شوف اعراضه، عنده كاف، ما عنده كاف، اذا عنده كاف بيها بلغم، برودكت بيها بلغم جافه، تشوف عنده سخونه، فيفر مرتفعه لو لا، على ضوء اذا اكو فيفر عاليه احتمال اصابه بكتيريه وفيرال، يعني شغلات يعني اذا عنده يعني اسمه سيو بدون من هالامور. شوفه عنده كارديوفاسكولار ديزيز ياخذ اي سي انهبيتر، ربما الاي سي انهبيتر هو سبب الكاف، هاي تسأل عليه الامور. شوف عنده بريثنس، الم تشيست بين، الم بالصدر، عنده دم يطلع ويا هيمات يعني يطلع بلد بالسبيوتا، هاي فيفر، كل هاي يعني تسأل عليها. شوف يعني اكو لو لا، لان هاي همات على ضوء تسوي ريفيرا او لا. والبرا هذا شفت يعني شفت الاعراض انه ما تتطلب ريفير، وهاي تقدر تعالجه، تختار او تي سي دول مناسب اوفر ذا كاونتر، وتعطي اديوكيشن الثقفه تقول له يابا من هالامور، تقول له سيف كذا، هاي من الامور، نظافه، هيجين، وهاي وتسوي له يعني اديوكيشن. شلون هسه هاي الاديوكيشن جاي يتكلم معكم عليها بالتفصيل، تقول لك نظف يديه، ينظف يديه يعني، وهاي الامور 20 ثانيه ينظف يديه، يسوي اتيكيت يعني اثنين آداب، اكو آداب معينة. تشيو يعني شنو، من يعطس سكافينج أو سنيزنج، يعني من يعطس يحط تشيو يعني هو كلينسة، مثل ما نقول كلينسة يغطي بها حلقه خشمه ويذبها بالزبالة مباشرة بالكمام. افويد فيس تاتشنج، اذا هو مشهور ما يسلم على اخرين، يبطل يسلم على اخرين. واثنان ماسكينج بس كمامه، وفنتيليشن يهوي الغرفه والمكان مال العمل يشتغل به على مود. عندكم اللقاحات فاكسين، ممكن نعطي لقاحات ونسوي اللايف ستايل مانجمنت. لقاح اكو لقاح موسمي كل سنه يعطونه لقاح موسمي، ويفيد الناس اللي يكون ريسك بوبوليشن، الناس العرضه مثل اللي يتعرضون ومناعتهم ضعيفه، مثلا الناس الكبار اللي عمرهم 65 فما فوق، نعطيهم فاكسين مناسب لهم. الناس السي او بي دي والاسمه همات نعطيهم اللقاح كلش مفيد لهم. الناس الدايبتس نعطيهم لقاح. بريجنت همات مفيده لها اللقاح. الناس اميونو كومبرومايز مناعتهم ضعيفه مثل مرضى الاتش اي في. الهيلث كارير وورك، انه هو هسه احنا اللي يشتغلون بالمستشفى، احنا كصيادله وهاي يشتغلون منظمه الصحه يعني بالمستشفيات، هاي همات نعطيهم فاكسين مفيد لهم. البيدياتريك اللي عمرهم من سنتين الى 15 سنه همات افكت لهم مفيد كلش حلو. اكو شغلات لايف ستايل يعني عندكم لايف ستايل مثل من شغلات يعني تقول له انه اخذ فيتامينات مثل فيتامين سي، زنك ومن غيرها، هاي تقوي المناعه. اقطع التدخين واخذ قسط من الراحه، كلش مفيد لك. حلو، يعني ناموا هالامور. واثنين عندكم هذا الجدول، هذا سمري مراجعه، وهاي شرحته بالتفصيل بصمه بالقناه نزلت، كلش مفيده لكم، مراجعه كل المحاضره، هذا سمري. حلو. عندكم هذا اخير ستايدين، هذني اخير ستايدين.
اخير استعيدين هذا الندى للطلاق.